واش فراسكم ثقافة ال sound system كان عندها تاثير كبير على الراب وال hip hop culture وحتى ال electronic dance music؟ كيفاش بزاف ديال الالوان الموسيقية في العالم الجذور ديالها من جامايكا، ديك الجزيرة الصغيرة في الكاريب. تبعوا معايا باش نفهموا. ال sound system هو عبارة عن ديسكوتيك متنقله بانت في كينغستون، العاصمة ديال جامايكا، في اواخر الاربعينات وبداية الخمسينات. وهاد la culture جات باش تعوض الراديو اللي كان ديك الساعة ما كيدوزش الموسيقى اللي عزيزه على الشعب. هاد الشيء قبل ما يبان ال ska وال reggae، كانوا تيلعبوا ديك الساعة ال R&B، jazz ولا ال calypso. Traditionnellement les sound systems كيتصاوبوا DIY، يعني باليد. كانوا كيجيبوهم تيحطوهم في شي زنقه ولا في شي بلاصة واسعة فين كيتجمعوا الناس وكيستمتعوا بالموسيقى وكيدوزوا واحد الوقت زوين، وكيلعبوا ليهم الموسيقى بالطريقة التقليدية الجامايكيه. ومن تما غيتكون واحد ال mouvement underground ديال التعبير والمقاومة. الطريقة التقليدية كتكون من ال selector اللي كيدير la sélection ديال les vinyles وكيلعب الموسيقى، ال operator اللي كيكون غالبا مهندس ديال الصوت وكتكون عنده بلاصة مخصصة سميتها ال control tower، منها كيميكسي وكي manipuler les effets. واللي كيغني في ال sound system culture هو اللي كيتسمى DJ، disc jockey، ولا MC، microphone chanter. وعاد كاين ال box boys، الدراري اللي كيبنيو وكيهزوا ال boxes ديال ال sound system باش ينقلوه من بلاصة لبلاصه وكيعاونوا باش يقادوا ال setup. هاد ال boxes هما des haut-parleurs، مكبرات ديال الصوت، كيتصاوبوا بالخشب وكيكون فيهم speaker cone، وكل مكبرة الصوت خاص بواحد التردد معين. ال box ديال les fréquences basses وال sub bass كيتسموا scoops، وهما مكبرات الصوت كبار في الحجم و designés باش الموجه اللي كتخرج من مورا ال speaker تخرج لينا واحد la basse puissante اللي كتزعزع وكتخلي الناس يحسوا بال vibration ديال الموسيقى، ماشي غير يسمعوها. فوق منهم كاين ال mids ديال les fréquences médium، وفوق منهم tops و tweeters ديال les fréquences aiguës. ملي كيتستفوا بهذه الطريقة كيكونوا لينا واحد la structure كتسمى the rig ولا the stack. وباش تقاد هاد ال setup كل session كل مرة راه ماشي سهله، donc big up لاي واحد خدام في هاد ال domaine. بالطريقة التقليدية الموسيقى كتلعب بالفينيل، كتخرج من ال lecteur vinyle وكدوز على les préamplis، les amplis، les équaliseurs، les compresseurs و les effets اللي كاينين في ال control tower. ال signal كيدوز مع الكابلات وكل range ديال frequencies كيخرج من البلاصة المخصصة ليه من مكبرات الصوت. تبعوا معايا الحلقة الجاية باش نعرفوا les sound systems الاولين، شكون الناس المهمين اللي مورا هاد la culture، وكيفاش غتنتشر في العالم وغت influencer لينا des genres كبار بحال الراب وال hip hop وكاع les genres ديال ال electronic dance music. Respect.